السلام عليكم. انا جبتكم واحد الوصفه جديده اللي هي لي بات لاصوص بيشاميل. العناصر ديالها كاين لي زيبينا، كاين البصله، كاين لادان، كاين شامبينيون والزيت البلديه، وفي البهارات او العطريه كاين الابزار، كاين الملحه، كاين الثومه غبره، كاين البصله غبره. بالنسبه لاصوص بيشاميل عندنا زبده، معلقه ونص د الفورص، كاس د الحليب، كاس د لا كريم فريش والكوزه، ودرج البنه اختياريه وفرماج اختياري، وشويه ديال الزيت البلديه على ما تتسخن. زيت ضيف البصله، غادي تشحر شويه 3 ولا 4 دقائق وتنزل، وعاد غادي تضيفوا الدجاج ان شاء الله. اللي بغا يدير الدجاج يدير الدجاج، مساله اختياريه. بعد ما نزلات البصله ديالنا غادي نضيفوا لادانت اللي قطعنا ديجا مربعات، غادي نضيفوا لهم لي زيبيس اللي سكرنا دابا عاد. غادي نخليو لادانت طيبه مزيان عاد باش نضيفوا لي زيتينا. بعد ما طاب لادانت غادي نضيفوا الشامبينيون، هادي تشحر شويه، وغادي نضيفوا لي زيتينا. كلما كثرتي لي زيتينا تجي الوصفه لذيذه ومزيانه وفيها منافع صحيه هي الشامبينيون. غادي نخليوها تنزل من بعد ندوزو نكملو الوصفه. من بعد ما وجدات الحشوه ديالنا غادي ندوزو نصوبو لاصوص بيشاميل. نصوبو لاصوص بيشاميل، ديك الزبده في الطنجره وغادي نضيف عليها الفورص، غادي نحرك مزيان حتى تيطيب لنا هذا الخليط. من بعد ما درت لنا الزبده وتنطيبوا فيها الطحين، عاد غادي نضيف العناصر الباقيه اللي هي ضماد البنه، اختياريه اللي بغا يديرها. انا تتعجبني تتلذذ لاصوص بيشاميل، تجي لذيذه بها. غادي نضيفو دابا الحليب، كاس الحليب شويه بشويه باش ما تتعقد لناش لاصوص، تجي مزيانه. غادي نبقاو نحركو مزيان حتى تعقد لنا لاصوص ديالنا. غادي نضيف لها واحد الفرماج اختياري، تيلذ هادشي كله، تيعطي اللذه لاصوص ديالنا. هانتوما تتشوفوا كيفاش عاقده مزيان مطلوقه، ما محبب فيها لا طحين لا والو. داك الفرماج هو تيطلق تيعطي اللذه. وغادي نضيف هاد الكويز ديال لا كريم فريش. في الاخير غنحك لها شويه د الكوزه حتى هي اختياريه. ديال الابزار، الملحه ما درتهاش لان الضمه مالحه، الفرماج مالح، وغادي نديرو الفرماج ان شاء الله في الوصفه غادي يملح. دابا هاد لاصوص وجدات لنا، غادي ندوزو نخلطو لي بلاط مع لي زانغريديون الاخرين اللي درنا مع لاصوص بيشاميل ان شاء الله، وتشوفوا الطريقه الباقيه كيفاش ان شاء الله غادي تكون. دابا غادي ناخذوا لاصوص البيشاميل وغادي نخلطوها مع لي بلاط اللي ديجا سلقناها، نحركو مزيان وعاد نضيفو حشوه ان شاء الله. دابا غادي نضيف الحشوه، نخلطها حتى هي مزيان.
نخلطوها مزيان حتى هي. من بعد غادي ندوز نديرها في البيركس، غادي ندير لها الفرماج ان شاء الله الاحمر، وغادي ندخلها للفران. غادي نوريكم الطريقه، مازال غنكملوا ان شاء الله معكم نتوما تتشوفوا. من بعد ما درنا لي باط البيركس ديالنا، دابا غادي ندير لها الفرماج اختياري، الحمر الموتزاريلا، خلطهم كل واحد على قد اللي عنده، تيجي محمر على وجهها تيعطيها المنظر. يعني شاعله الفران، غادي نديرها ندخلها الفران، غادي نوريها لكم ان شاء الله ملي توجد تشوفوها كي جات. تنتمنى تعجبكم. من بعد ما خليتها في الفران مده ديال 25 حتى 30 دقيقه على حسب الفران، هي وجدت. انا نوريها لكم، تجي معلكه، تجي لذيذه بزاف. تنتمنى تجربوها هانتوما كتشوفوا. هانتوما تشوفوا كي تجي معلكه الفرماج ولي زيبينار وداك لي شامبيون، تجي لذيذه بزاف. جربوها مع وليداتكم وردوا عليا بالصحه والراحه. فرصه قادمه ان شاء الله، وساعدوني وساندوني بلايك وبابوني، وشكرا بزاف، وامسيه سعيده، والى فرصه اخرى ان شاء الله.